تطور جديد دخل على خط الأزمة اليمنية، حيث حاولت طائرة إيرانية تحدي الحظر الجوي المفروض ودخلت اليمن من جهة عمان محاولة الهبوط في مطار صنعاء الدولي. وعلى الفور قصفت مقاتلات التحالف العربي مدرج المطار لمنعها من الهبوط. يأتي ذلك في وقت استهدفت الطائرات ضمن عملية إعادة الأمل معسكرات ومخازن الأسلحة التابعة للانقلابيين الحوثيين ومسلحي الرئيس المخلوع علي عبد الله صالح في العاصمة اليمنية صنعاء، كما أغارت على معسكر الدفاع الجوي في الصليف بمحافظة الحديدة. كذلك قتل وأصيب أكثر من 20 متمردا بانفجار عبوة ناسفة استهدفتهم في منطقة الواج بمحافظة لحج. وفي صرواح بمحافظة مأرب استعادت المقاومة الشعبية نقاط عدة. يأتي ذلك في وقت تواصلت المواجهات في تعز، حيث قصفت الميليشيات أحياء الكوثر والثورة وجولة الكهرباء السكنية بشكل عشوائي. أما في الضالع فقد استعادت اللجان الشعبية السيطرة على مقار حكومية، فيما نجحت بدحرهم من مستشفى الجمهورية والقنصلية الألمانية وكلية الآداب بمحافظة عدن.